تعالى بس كده. هو شكاره الكيماوي بكام دلوقتي؟ ايه انت كده مخوف لحمه. طب ما قلت وقف وقف اهو. صباح الخير. ايه فين؟ شكاره الكيماوي ب 600 جنيه، ب 500 جنيه. 500 ب 500. ايه اللي وراك ورا ظهرك ده؟ ده الموتور الرش. استنى عشان بس اظهرك. استنى. موتور رش. خليه زمان موتور ايه؟ موتور رش. اسمك ايه الاول؟ انا اسمي السعيد ابو الشيخ. الحمد لله. كل سنه وانت طيب. الدنيا عامله ايه؟ والله الدنيا مش حلوه. ليه؟ مش هنقول كلام يعني نساوي فيه ونعمل. مش عايزين نساوي. بالامانه ربنا الجو ما هو حلو والدنيا مش حلوه. اقول لك على حاجه، الكيماوي مغشوش والدواء مغشوش. انا عندي في الدنا اهو، تعالى وانا اوريه لك وصور. انا استعوضت ربنا فيه ماشي. سم لك بالله ما هو جايب حاجه. انا كل دي القط رشتها ب 1200 والله عشان يبقى يمين ساد. رشتها ب 1200 جنيه دواء من الهواء بتاع ديل القيط عشان يموت ما ماتش. وحطت فيه يعني الدواء مغشوش تقصد؟ دواء مغشوش والكيماوي مغشوش وكل حاجه مغشوش. والاسعار مولعه نار. احنا مش هنقول كلام يعني. العيال مش لاقيين نجوزهم. كلام نساوي ونضحك على نفوسنا بايه. زي ما الناس بتطلع في التلفزيون ويقول لك ايه، بيسووا لك في الكلام ويقول لك مش عارف ايه. حياه كريمه ومش اقسم لك بالله ما هي الناس اهي والارض اهي. تعالى وانا هوريها لك وافرجك عليه. زي ديك النهار واحد قاعد في التلفزيون ويقول ايه ده احنا الكيلو التجاوي والكيماوي والتجاوي موفرينها للفلاحين. الكيلو التجاوي الغله اللي بنجيبها من الجمعيه زي ما هو بيقول بره ب 10 جنيه، بتروح تجيبها من الجمعيه ب 30 جنيه. وهي انا كلامي بتاعت الجمعيه احسن ولا بتاعت اللي بره احسن؟ لا هو حسب التجاوب. ما تروح الجمعيه بيدونا تجاوب مغشوش وبندورها في الارض وما بتطلعش. يعني افهم من كده ان انت هو الغله بتاعت اللي هي جامع الجماعات دي مش بتاعت فلاح ولا بتاعت مهندسين. طب الكيماوي ايه اللي غش الكيماوي؟ انا ما اعرفش. انا بس الكيماوي يعني ايه اللي قلت الكيماوي مغشوش؟ بص يا استاذ لو سمحت يعني الاول كان الواحد بيبدر الحجر الكيماوي عما يبدر الطلعه دي ويجي ياخد طلعه ثانيه يكون الكيماوي بايش. يبقى تجاوي يبقى كيماوي مظبوط. النهارده ببدر الكيماوي في الارض. انا بدره من 10 ايام تعالى شوفه زي ما هو حاب زي ما هو ما لباش ولا عم يبقى دي يبقى مش كيماوي. نفسك فين؟ نعم. عايز ايه؟ انا عايز هقول لك انا عايز ايه. انا عايز الدنيا تبقى حلوه وعايز الناس تهدى والناس تعيش. والطن الحديدي بايه والاسمنت بايه ب 2000 وشويه. طيب والفراخ ب 100 جنيه والفراخ بايه والناس ما هيش عايشه. يعني ايه معلش في الكلمه، الناس اللي مبسوطه ومعها فلوس يقول لك ده الدنيا حلوه والناس مرتاح. الموظف كيلو اللحمه وكل شويه سياده الرئيس يقول احنا زودنا الموظفين. طب يا عم الحاج ماشي، انت زودت الموظفين على عيننا وراسنا، احنا ما بنقولش حاجه. طب ما احنا 20 واحد اهوت في ناس من دول موظفين. طب يعني زود الموظفين ويقول لك ايه احنا زودنا السلعه شويه وزودنا الموظفين. طب راجل زود الموظفين، طب واللي زي حالتنا ياكلوا ايه بقى اللي بيشتغلوا يوميه؟ والله ما احنا لاقيين شغل يوم لا يوميه ولا لاقيين شغل. طب انت رايح ترش فين؟ انا رايح ولا في ارض راجل؟ رايح ارش. لا في طب ده احنا نرش بالاجره. بالاجره؟ طب عادي يبقى هاكل عيش. طب وانت بقى رايح فين؟ رايح معاه. توصله؟ ماشي يا عم. عايز حاجه يا عم عبده؟ يا سلام. احنا عايزين الدنيا تبقى حلوه ان شاء الله تبقى كويسه. يعني مش عايزين نقعد في التلفزيون ونقول كلمتين مش لهم لازمه. ديك النهار الواحد قاعد في التلفزيون يقول لك احنا وفرنا التجاوي والكيماوي للفلاحين. ده الفدان بيجيب لنا النهارده مش عارف ايه. اقسم لك بالله الفدان ما هو جايب 6 اراضيب غله وهي الغله واحنا في الارض. فساد الكيماوي بسبب فساد الكيماوي وفساد الناس وفساد الدنيا. يعني بسبب فساد الدنيا مش بفساد. يا رب احنا بنقول يا رب. كل سنه وانت طيب. وانت طيب. مش عايز عايزين كل حاجه. احنا عايزين سلامتك والله. وعايزين انا راجل مواطن وعايز الدوله تبقى 100 وعايزين نعيش ونبقى دولتنا نحبها ونبقى مبسوطين منها وما نجريش على دول الناس ونجري هنا وهنا. واحنا دولتنا ايش قلت واحد في الاردن. انا رحت من الاردن واحد فلسطيني من الناس الكبيره الفلسطينيين الناس المحترمين قال يا عمي احنا اللي المفروض نيجي نشتغل عندكم. انتوا دوله اكبر دوله عربيه مش المفروض انتوا اللي تتبهدلوا في دول الناس. فيها فلوس واكبر دوله عربيه وفيها فلوس. مش المفروض انتوا مش المفروض
انتوا اللي تتبهدلوا في دول الناس، وهو ما كلامها مظبوط. مش مفروض احنا المصريين زي ما الناس بتقول ام الدنيا نروح نتبهدل في دول الناس؟ ناس مسافرين ويقعدوا يتمروا علينا هناك ويضحكوا علينا. بس احنا نقدر نعمل حاجات كتير. احنا نقدر نعمل حاجات لو ايدينا بايدين بعض نقدر. ما هقول لك ما نقدرش. دولة زراعية ودولة صناعية ودولة، بس وفر انت وكل الناس هتعمل كل حاجة. صحيح. لما تقول ويبقى في رقابة على الأسعار. ويبقى في رقابة على الأسعار. النهارده تروح تشتري لا مؤاخذة الكيلو السكر تلاقيه في حتة ب 11,000، في حتة ب 12، في دكان تاني ب 12، لعند ما يوصل 17,000 جنيه. طب في 7 جنيه زيادة بين دي ودي ودي. 17 جنيه الكيلو مش 17,000. تروح 17 جنيه يعني تروح تشتري من محل يعني ب 11 في اسعار جنيه. كتيره في كل واحد بيشتغل بسعر. طب هو معلش اللي هي اللي بقول لك ايه، تبع الدوله اللي هم حاطينهم يبيعوا بالترخيصه ده منافذ تبع الدوله. المنافذ دي انا استفدت منهم حاجه. هي فين طيب؟ انا عايز افهم سؤال. هي في الكراتين اللي هم بيطلعوهم وبيصرفوا نفسهم عليهم ويقول لك احنا عشان خاطر الرئيس ومش عشان خاطر الرئيس، احنا استفدنا منهم حاجه؟ ما جاتلكش كرتونه؟ احلف لك بايه؟ ما لا شفت كرتون ولا خدت من اللي هي بتاعت المنافذ دي ولا عمر ما خدنا. ما احنا بلد اهي. جزازة الزيت بكام؟ ما عليك من جزازة الزيت يا عم زي الناس. بس